صنعتهم صوارنتهم حالتهم مرأي كلنا زخونو ممرانان أمار حابة تمرتن تراتنياتن دخامهم نسعرهم وعلتهم نخلاق زي زكايدنا يقنيلنا أفلوت مع الشلماتن مخنيات بمقوار استدالوا بانال ميت عندما أخبركم سلسترخوكم بشم بيرو تمرتي تجراي نكو عاد حن مسأخهم قبل يفتو تمرتي مسرت عبيتنا مسأي بروح قعزناني اتنا عدنا كنهنس النجورة صعري أبتي أب كفلي تمرت زجبر على توعلو مهمران استمسرتي كم بيرو تمرت متن معهم مخبرنا نمساوي عدنا ولدنا نمهنس زجبرنا يتوفينت المجلسي لو من كايدو زلنا بنال ميت نعاودكم تراي زي كونس أب تمرت زجاتمو بدهتات بحوار المفتاح تمكرتات بحوار نملوات زعلمي اتين السخم أما علتي أوي سرحهم تجوروا زلهم صنعتين بالحاتن كمون نتي أتقال لسرعة تمرتين من محياش دليتكم بزي ملكع نخنز التيلو عدل سلاز رخابنا بتعامي تحواز معنا كورات ممرانن أما رحابي تتمرتن تراتنياتاتن اتين زلهم سرح ردي كم زفلت بسنكي فيدرال منقسي باجت كالكلا مهايا ناي حلوف عصرت شدشا وارح ناي لومي دما كابت كمتي جميرو باجت بزي ملآخو سعيبو مهايا استقرار صلون مليون زي تخفللون أبسقا من نهاللهم مساي ولدو تركاب عدي كخونو نسخم تقورو زلهم مسواتنت عبي بوتا زوهاوي ازيش الماتزي نتي بصنعتكمن صوارنتكمن حالتكمن زرعكمم بلوس أبركتو أبسرعة تمرت تجراي 10 تعرفوا لي بذا قات أمزي نشلمات زبقعهم طرح زي كونس نخلهم أما لا تجراي تركوا ممرانان أما راح تمرتنان كبري كنجلس نفتو أم وداتا زي برنامج بستحسول من قد عود كوين نخكايد زلعله أبركتو نزجورو أما راحن سرحتنياتن بيرو تمرتن أما راحن سرحتنياتن زورو بيزنس جروب بقندو دما كبر أمباسادور تمرتي دكتور زورو غورو ريوانوس إجنسي مرة خبي حفاش تجراي كاب أوايت تمرتي جميرو ببدرجة كسب كلل أولاد كوميتي من الملان شلماتن أما رزق بروس استاتفو كفار محرسب بأونلاين استخايدة مرزق بشوم بيرو تمرتي تجراين كمسجون يفتو بحوار كوينا زي تحللت عربي مقبار زحاشة تمرتن زحاشة ولدون كم نهنس امنتنا ايو دقيمة انكو عبس حنا سناينا يبانال ميت يخون الله يغني اللي اما ساب لحالفلو تتماهي رؤيو لين ناكيروس قسسة شرح اياتا قادا لا كيروس قسسة كافت بيت تمرت السب من صايدما حابني سمعني شمعة فتصم زيتك فتصم زي دخمك مودعتا ألبو تهوى فلتتك لعل تحت تبل تفتر مسلخا أفتخفت تمرت لويسخا تخلص تفتفت مس عالم تراخ فيت نفيت ملاشخا نتصور نزحتت قعزو من قدخا بزحات زختت مرواخا سفيح زحنبت هتانات زرق تقبلتي زخونو في الريات نسخات زرقو فروز عززة نحمامات فوس زمهزة تفطرو زعززة فريات خايركب أو خلونا وحزة هو تفطر تأمر توت تخعد تفحر تقمت تأمت تمرمر أو سماي تبرر زرق خايو زخلو زقبر ممهر هو ممهر هو ممهر نسخة نخلو سمخة نخلو زمهر سراح تاريك مهازي تأمر خيلة حرشان تبتغير هاتو جناح مكينة بايلت عقو قلقول انتوتو دوكواتر انتقويا يوحمو من محقاز انت تهنفتو مهندسات انت مترو مريت ترقتو نوحت بالاسوتات انت هانتو بصبوق علامات انت قايتو دايان فتحن مهاب انت تمرتو تقلاي منستر بريزيدنت كلهم بباخا يوم زوتو او هو دي يوم بسماي زبرو مستر بلانيتات زمرمرو أب مارس بتيحهم زقنسو زدمرو تفترو نمتنع أب مارس عب كرسة مريت زفحرو
نابزن كوصحو ناتكا يطعرو أموما ممهري بيزاخا تقراي تدليو بزحيو كاباخا برهان تهو كم شمعا مخيكخا حادرا كي تربرب كي تطفئ سمكا صريت تمرت يوزب الله هزبخا ولم زلم ايتبل أبقعتم هاروخا سرح هزي ايتبل لناقا فطر توداداراي زخون عداقا هو ممهري إذا انت غيرخا خالي ترفيو إذا يواقخا هو ممهري إذا انت غيرخا خالي ترفيو إذا يشلماتخا سلالا دامتخمني يغني اللي دكتور يوحنس قبر صادق أمقلة يونيفرسيتي نعصر شمونت عام زاكل بممهرنات بتمرمارينات بديننات زقلقليهم أبيرو تمرتون بمدلاو سرعة تمرتي نعصرت عام زقلقلو أبتفها لي ممرنات مياون أبتفها لي كلات سرحيهم لذي لما عند حسر بيلهم زغربوا لنا عمون بتماسالي أبدي يقريهم لنا نيرهم بتفها لي رئيسي لمون بلوتنات معبول مبعال تبقسو محيال صريت مرتي ممي حاشم بزبر رئيسي كبروا لنا حدا 3 دقيقة لهم أبتا 3 دقيقة وشتي نهروا لنا تسفاي قبر أبانا خدو 3 دقيقة أنت أخي لاجن أدوك نبلينا دحريو ناميتي نخناتو ناب حتوتات ريتوتات أو تمايتنا انتا لو انتا عيد مسل بالنجر نغسالون بخمين خيد اللوز بالنجراتون زغروا نجرات كل يوم لذي إجزين توداهو ناب دكتور يوحنس كحلف الشيخ بقر سلازعتون أمزع إلى كمتا دكتور ملقيتا زولا العلم بصادر شمكسني حزنبر دكتور زرق قبر يوحنس بقى نتمرت زلو من رأيا بستفلي مخانو نزم عالتزي تأخاخينا كبر خنركب بمقوارم صانيح عدل سلازي ركب ينازي أزعت زلوه سلازي يغني لنا إلى بيرو تمرتون نزي نخفصم دكتور كيروس وعيش زلولون مسارحتمن كبري هابلنا ناولكو عاوزي زقرب صحف دكتور يوحنس بصفيحو أقريبهم مهم أنا حتى خالي زورالي بلينجن كبر ممهر زدسس كبر ميا ممهرنت كعب زخيل منجدي بزرزر أقرب كلناها وزي أبكت صالي أبكل يخون أوردات يخون تتأنا خير زخير المنجدون بده أساس قميت خير لها كماي كفتسام كم زلوا خجات مزخولو بدهوتات خجات مزخولو أجمات مسحورة السو زلوا متسار بزملكات أسفيح خاصة لزقرب كايو بتعمي قرني لنا خبري يزدلي نصرن قلص نزخونه حسابي قربي قرني له ربعي 4 كم مئتي استفاءنا الهزبي سواقتنا حرر كاب بمجوازن بمخدانن بمتبعن ممهران أبتحت من ناورز نورو كندش جرز اللوم كاب شاف ناب شاف نتصوعها كم يوصل استواصل مقبار زيجنا زي جنزة بزح هو يكونن زقرمي تهافتي ولا حج كان تزي هلو فتي الناس لزغنا جنزة مسا خبيدي بمناني بزي مقراص بليونات توصي شلم سبعي أنا زمني يلون سبعي زي استمهار حدا بقع سب كابش أفنى بتاع من تجري شلم أفتي 100 متر تقبل فتحي أوصي فتح ذهب ولا ركوا من يلو قصرلو دك خان زر خان يبارخ يغني له ممهر ذي تشلم من كشلم تخكلي بتعمي دسوها لاي مالتي بتعمي خا كبري هابلنا زي لجن زحشه صراحه نخنسرح زحشه ممهر نخمرط منتي افتي كرؤيت خبلات دلخو تزب دكتور زقرو خمزل ملو تقبيله مالتيو نزز ازن حساب دكتور زقرو بزبلص ان خنسرح لم انت جن اتسدد قطعي حزن بيرو تمرتي حز زارب اتسدد قطعي اتسدد مورادر قطعي قلطيفون تسدد صبو مسلني قلطيفون تسدد بلص ممهر مريت حتى ديولو مخنياتهم بيرو تمرتي بزح حتى موصيكم بزح تستانا غد ديركم سلازي قلطيف خمطلو بدرو اندامصه زحشه ممهر نمراص بتاع مصقم سلازلو قلطيفكم نخسدو طرحك تحاسب انت دكتور دقرب كايغن بتاع مدس بهلاي يقنيلنا
ዝተውሃበ ዕድል መጀመርያ እና ኣብዚ ብሉፃት መምሃራን ዶክተር ዘርኡ ገብረዳነስ ዘውዒና ዘሎ ንቐፃሊ እውን ገዛዕየ እዩ ንቐፃሊ እውን ዓብዪ ዝበሃል ገዛዕየ እዩ ማለት እዩ ዘን እሱ ልዕሊ ማንም ሃፍቲ ረኺቡ ይኹንን ግን ተገዳስነቱስ ክንደይ ዝኣክል እዩ ኣቦ ድኻ እዩ ኣብቲ ፀልማት ግዜ ናይ ቦ ተፈናቐልቲ እዩ ዶክተር ዘርኡ ማለት እዩ ካብ ጫፍ ትግራይ ዘስርሖም ዘሎ ኣብያተ ትምህርቲ ዊነውዛት ትሪእዎ ኣለኹም ሁላትና ንሪኦ ዘለና ማለት እዩ ካሊእ መዓት ቢልዮነራት ይህልው እዮም ግን ክንደይ ዝኣክል ህዝቢ ትግራይ ዝቆርቆረ ሰብ ኣብ ሂወት ዘመነ የርኢ የፈልጥኒ ርኢና ኣለና ካብኡ ምንም ቃላት የብልናን ቴንኪዩ ኢልካስ ዝውዳእ ይኹን ናይ ዶክተር ዘርኡ ዝገብሮ ዘሎ ሽልማት ማለት እዩ بتخطط العمت مع ناي لعلي مع سراحتنا سراحها أبطعنا مويا يحجز أبتمرتي يحجز أو زفرس أبيات تمرتي صجن بلاس حدشت أبيات تمرتي خال أبرك زي منرن فور إكزامبل أنا كوردا سنبلا وردا يمت أزلهو زين عدقورز بهالكال أبرك خفيت اللي هذي بتعم حيالي وكابتي عدقور بيت كاب عدقور برخة خاب دبر أبي مزخص نداباقنا شرع مزمهر نرم حزب قربت اللو ديستانس ريوم سكول كفيت إنه خلأ يبرك مالتيو أكلي وتمساسل يجبر لزود زي كم زود زي ريخان سمع خان يفلتني we love you so much forevermore okay دكتور زور مالت أبو دخا أبو إيه منهم كلا تبلين يحضرن اللي بزح يحضر بزح حسب جن كلا اللي تاشمس يعقتن اللمو thank you so much forevermore I love you so much we love you so much كيف اللي جل مالتي جبار مالتيو حجيب زعبا دكتور زرقو نشتي ذنب بان قطم لها نحن تقصيا نساخن ببيدلي مالتي أرستا زرقو يعتبل نتحتي زرقو قبري حنس يعتبل زرق خاي بار حبن عدي روحنا حزب عندي ونتنيا وجن حجرو فتاوي جنزبنا ناوفين حزبو زحوي بروح التحاساسبا زوننا ربحا وجن زقدم نزسعنا ليك قالك عونتو خبلا يفوتو برخاتو بركاتو يصنع حيمانتو نوح كم زسرحو كفتسم بحالاي صدرو قبعات نخلو حالاي عزي إلى كابل بنا نامسجنكو إدمنت إنان كبكا يلمن اللهو كلهم أبز استرخوكم كابل بمرقوا بيزاهم زرق خاي بارخ يقدس نبرلنا نزل علم نقص فطاري كما تصلا ادمنت انان كبكا كل تركبا ايمو لمن فطاريخا امو ابص صبقو يراخبنا حفتها يبركتو يبزحلنا كم ممرلچا حساي كاب شيره خال اي برك مساناده بيت تمرتي شيره استخوركم لعلوات امرار حاتمرتي استخوركم ممرانن امرار حن استخوركم دكتور يوهانس استخوركم دكتور مدقيتا استخبر وزراء علامات بعوج دمو نزو شلمات زي تحاريهم زمصاهم ممهرانن امرار حن تمهرتن انقوا على الثلاثه تشعور تشحن 10 شمونتن بسلام مصاهم كبل يفطو ازيله ممهر كبحال كلو مچم لتمهرتي بناتي عندبت بناتي قال كገልጾ خلخو ያው ታይሞ خبل ቃላት نحصرني نحافركون تحتنا ዘለውን يخزارب لز ممهر زي حساب كتهو مخرختو ወይ لخونه خقرب يخبدني እዩ ማለት እዩ ግን ትዋና እንታይ እዩ ممهر كبحال كله ያው ናይ ኩሉ ብርሃን ምዃኑስ لكل لتحت يكونن ممهر تزيبلو صلمات እዩ መቸም ሓደ ሰብ ክፍጠር ከሎ ወላዲ ይዝፈጥሮ ካብ ወላዲ ይቀጽሉ ብርሃን ላው ኩሉ ደለ ዝኽድ ከም ተዓንትዎ ዝግለጽ ዝነበረ ናይ ኣእምሩ ወይ ከዓ ናይ ወዲ ሰብ ብርሃን መምህር እዩ ግን መምህር ክኾን ከሎ ከም ተጋሩ መጺና ክዛረብ ከለኹ ከዓ ወይ ከዓ ከምቲ ዘለና ይዓዲ ታእዩ ክንብል ከለና ሽልማት መምህር ታእዩ ብዝብል እየንእሽተይ ገብራረ ሽልማት ወይ ዓብይ ገንዘብ ወይ ዓብይ ቁም ነገር ሃልይዎ ይኮነን
ትግራዋይ ግን እንታይ ዝደሊ ወይ መምህር እንታይ ዝደሊ ከም ትቅድም ዝበሃል ዝነበረ ክብሪ ወይ ከዓ ንፈልጠካ ኣለና ኢና ኣብ ፅቡቕ ስራሕ እኒኻ ሞሳኻ ንምባል ንምግላፅ እዩ ሕዚ እቲ ሽልማት ያው ዝዓበየ ትምህርቲ ቢሮ እዩ ዝወስዶ ኣብ ትምህርቲ ቢሮ ዘርእዩና ቅንዕናን ሓላይነትን ላዕሊ ታሕትን ዘሎ لبيرو تمرت كل التجراي بتعم خمس جنيه دلي جنت هاي اللوحة كتب نقطة لها على حدا مراحي من على وقت خمسة عينة على أصل زل الناس عن كفاتي وزح خيخوني لإنبر لدكتور كيروس كوزر أخوه عبناي تجراي زمز فاسيليتي بقت أمخينو كوزر أخوه تعينات أبيان تمرتني يعني لا إذا حسب قدام إنك تصرح اللويلة جن وفي كوينو دكتور كيروس على تحتن زوريو عبيد لخايلو تأيقو لاب تمرتتاتن لاب ممهرانون لاب عبيد تمرتون لصقر مم أمرار حاتمرت خوزر أخو حد أكالي بتلك عام سؤني وماناجمنتوون لدحريس زيولو نايقلنا زيولو قلح زيولو لعدين لهزبين طرح ممهرين تمرتين زبل كم زي عين تمرار حمركاوكم ون بحد جزء عدلني أتاتكم كبلي فتو اكتمسكن اللي دم يدل مالك كاوت الشلمات كبهالكلو كم تزتك الزنبرة أو تفعل عليه عدتات اللو جن والسنيو مالتي كاب سلسته شع حمشته عسرت سبت شلمها جن نحنا زكاينا يزي تأيو تجراي تاي تمثل تجراي 9 ورداتات اللوعة كابزن 9 ورداتات كنت هاي نقدر حدث حدنتنا كالأي تنهنا لكل فت محبرة سوت تاع عين الرول ويتا عين حدنت تاع عين إمبليشن في زمنا تاع فترة كابزبل لو وصلنا ينبر كالي إكونا توان وقت حاسب وزلكم تشلمات ناي هزمنا نبعدنا محبرة سونا نزلنا تاع عين الصلوات تاع عين حدنت كابنا من الصلوات ينبر كم عبيهم نجار يكونن جن بتاعنا خلا تاي تغيرنا خا كمين فتر بزبل حسب المس أصل زخنا أيو عفت الشلمات كوجع سلل دلو خيو سلازي تمامرك الشلم كله تشلي متى يكون عبية حلاف النتي زوها وزلو جزعية يزوها وزلو مالتي لتشلم ممهر لحشة ولد يهنس لحشة ولد يهنس مرعي أيو بزي أنا إحنا نترينا بكأسالخ كما يسفح بزعبي يزخلو وأمرنا هنسكم لأخاتكم إن هنقدفو كما يتسفحوه كما يقيد زبل كل هيوت ودسب مسمى مرسلة للتححز سلازي كم نعمله بباوجاجو كما يخديو ببوتو كما ينعبي يخدي زبل لنا عقاد آمين قدم دكتور يوهانس يقول سنيرو ناي كلتي عامت أو سيوم مسالساي عامت كأسالي كما يخديو زبل سقعت له كأسالي نحنا ونطعنا انتهيونا مسمى مرنا خوينا كأسالي خنقورينا ياو تكالو انتتعيش اللو بالخالنا ينحنا تزيكوين خاعة لزمة مرزي حدر عراكيونا أسألتي لولدون لمهرانا ناي كلنا يهزبي لخوخوان كعالة قدميت ياو بر خفيتنا لنا هنقص لئينا خبل سلال دلو خيو كاوتا يخمس هزب تقراين كنت عيو كام ممهر لزبه كام ممهر بعوجني فيدل مقراص راح ديوس كما هاي النمنت من لقاء راح ديوس ممهر النتائج في الجنب زيها كراتيكال حتى نياتنا تقراي كفتو زنبرنا مصاصا تاريخ بتلي دحر سالساي كفل زمن بزتفال عليه خيدو طلع الى لابل يكون خياتنا فرح قنبر ناتبالاشو مزو كاو لي متسانا لما انت حدقاتينا زبل جن نايز ممهر زي صعر بتلي عبيج تراي ولدو محبرسب كهنص انت خوينو اب تمرت طرح سلازخونت سلازي تعبي حلافنت تسرحوا ولكم كم زلو غيره جن قلم مقصارته يكونه فلطت كم زلو خوينو جن نايت حساسبان افسنا امرن زول وقدم جن ام مقراصون لعبي ترالنا بتلي ابناي I don't know لتقالات يخبرني جن ناي حلوف عبهالات ويك عبهالا ولمدتات النولا من نيو استيتات أتحسس فا أبيت مرتنا كقرف اللو تعبي حلافنة النية لمن تاي
دفيرنا بتلي مسمى مهران سلنا وقع زلنا بهيلات النيونا كابل مزانا لما مزازا بكبابي سب النهاليجن راس جيتات بزفتروه وي كبابتات بزفتروه قدأت بهلتات ناقودونا سلالموزو سلازي نساتهم كمي غيرنا اينا دفيرنا هنقرفو ملنا زبل ببيت مرتي يخرف زلو إلى سلازي عمنيو لمنتاي عبيت قرصتات عبيت طبابات لدحريت كنملس سلال تجبرنا بمنتاي بقوداي ببهلاوات تحساسبا سلازي مصاناي بخبابينا ون محبرسبنا كوردانا وردا تتفاناقيلو تاي زبال ود خالي عدا عينت يزبال مو تتحساسبا زينيه نغوساويان بزغورو ወይ መሳፍንት بزغورو راس ገጀም ጽዎ ብናይ ህዝኻ ቦታ ለቦታ ያው ንግድ ባሪያ खाሊ ቡዳ ጠብ खाሊ ዝብል ሱቂሉ አጉል ኾን ባህልታት እዚኦም በተለይ በጣም ቃየትን ጎዳእትን እዮም ስለዚህ እዚኦም ታይገውርና አለው ናይ ስነ ሞራል ወይ ከዓ ናይ ልብ ጉድአት ዘለዎ ናይ ሞራል ድኽመት ይፈጥሩሞ አፍቱ ማህበረሰብና ደግሞ ጽዑንተና ፈጠረ ኢምፕሊኬሽንና ፈጠረ ጉድአት ስለልፈጥርሎ ካብኡ ክንወጽ አለና እዚ ተዓብይ ሓላፍነት አቤት ትምህርትና ክስራሕ ኣለዎ ናይ ወዲ ሰብ ተሓሳስባና ዝኹሉ ህዝቡን ላዕሊ ታሕት ንብሎ ዘለና እንታይ እዩ ለይምምሃርና እዩ ካብ ዘይምምሃርና እዩ ዝሕር ተማሂርና ኣብ ሓደ ዝገብሩና ናይ ህዝብናን ዓድና ነተሓሳስባ ሓደ ኢና ክንኮን ዝግበአና እቲ ዝበዝሕ ልፈላለየና ዘለታ እዩ አብዛኛው አው ዕውቀት ስለዚህ ይሰራህና እዩ ድሕር ለተወሰነ ጊዜ አብዛኛው ሰብ አነ ይኹን ማተ ይጨሚረ በተለይ ሕዛ አነ አይተማርኩን ልበዝ ሓለጥፈን ስለዚህ ተማርኩ ይለ ዝሐስ አብዙሕ ጥፋት ወን ክፍተታት ወን ይዋን ለምንታየን አይተማርኩን ወረቀት መጽሐፍ ስለለኸ አልኩ ምንባብ ስለለኸ አልኩ ግን ልፈለጥኩ መስይልኒ ናይ ዓድና ህዝብን ይጎድ ለኹሞ ካው ልኹን ቁጠብ ዓሪና ፍልጠት ምርምር ልኹን ደሞ ለላዓለ ታራናታትኩም እዩ ክብል ስለልደለኹ እዩ ቢኢኮኖሚ ብተተሓሳስባትን ወለ ዘለና ልኽርት ኮይኑ ትግራይ ታይ ትደልላት የልና ናይ ዝመምህር እዚ ዋጋ ይከፍልለ ግን ብዝለዓለ ዋጋ ከፍልለ በተለይ መልክዓ ምድርና ምቹው እዩ ዓድና ለምለም እዩ ግን ብብፊልዱ ክመሃር ጎሩ በተለይ ካብ ኤሌመንተሪ ጀሚሩ ቲዮሪ ኤንድ ፕራክቲስ ተዝመሃር ልበለጸ ይመስለና ተኾስኩሱ ካብ ሻምናይ ልድሓር ለሎ ባዕሉ ናይ ፕራክቲስ ሰብ ክኾን ክኽእልሎ ኢንጂነር ተኾይኑ በኢንጂነሩ ናይ ግብርና ተኾይኑ በግብርናኡ ብብሞዩ ክመሃር ኣለዎ ልበዝሕ ሕዚ ናይ ግብርና ሃፍቲ ዝኹሉ እናሃለየና እንታይ ንገብር ኣለና ለምንት ንኾን ኣለና እዚኣ ለምንታይ ስለዘይ ንሰርሕ ኣለና ዩኒቨርሲታትና ጋጣመይ ተልየ መውዚ ይቅርታ ኣብ ካምፓስ ዓፂኻ መምሃር ታውድቀት ሳያ ማለተይ ኢዱ ለሚጹ ክወፅና ንገብሮ ዘለና 5 ዓመት 6 ዓመት ተስፈኛ ወጣት ኢና ንውጽ ዘለና ስለዚህ ተማራማሪ ኮና ንፈጥር ለና አው ዝህዝ ሰዓት ንረእዮ ስራሕ ክሰርሕ እንተኾይና ሓደ ምሁር እዩ ለተባሃለ ድግር እንተወዲኡ ድግር ኮወዲኡ ከመገርና መዓልታው ስራሕ ክሰርሕ ዝብለ ተሓሳስባና ናታ ጎዳእ ባህሊ ግንሳ ገይጋያ ትልተምሃረኮ ተሕፋር ልበሃል ዝቅተኛ ልበሃል ስራሕ ደፊሩ ምእንቲ ክሰርሕ እዩ ዝግባእ ነይሩ ግን ተጋላውጦሽ የባና ድግር ኮኒው ማስተር ኮኒው ከመይ ገይሩ እዩ ዝባል ግን አይኮነትን እቲ ድግርን ማስተር ዘለዎን እዩ ስራሕ ክርእ ዘለዎ ካፍቶም ጎዳእቲ ባህልታትና ወዲና ወርዲ ኢሉ ክሰርሕ ዘለዎ ለኣብነት ኣብ ቀረባ ብዙ ከባቢ ንሕዚ ዝናይሻ ጎዳ ዙርያ ዙ ሒስካ ናይ መቀለ ዙርያ ሒስካ ገረብ ኣገው ሒስካ እዚ ዛምራ ገረብ ሒስካ ናይ ሃፍቲ እንስሳ ምህጣር ክንሰርሕ ይንኽእል እኹል ሃፍቲ መሬት ይንሄና ዝመሬት እዚ ሒዝና 6 ወርሒ ኣየር ዘይውሎ ዝናብ ዘይውሎ ፀሓይ ምቆት ዘለዎ ከውቁሉ ለይኹእሉ መሬት ለይውሎ ካብኦም ኢና ንልምለና 365 መዓልቲ ሓመድ ከውቅል ልኽእል መሬትን ወይዘርን ሒዝና ንልምለና ስለዚ ካብኡ ልክዕ ከምታ ፊደል ቀሪጽኩም ወለዶ ተሃንጽለኹም ኣብ ናይ ኢኮኖሚ እውን ኣብ ተሓሳስቡ እውን ክትቀርጽዎ ዓብይ ሓደራ ለኣኻትኩም ክህብ ስለልደለኹ የልደጋግማ ዘለኹሞ ስለዚ ለይተምሃረ ወለዶ ተህጽካ ዓዲ ትጠፍእ
عد تطفيخ عتركم يبلكا ما ننت يبلكا سلازي عد خات كبر تخونك ممهر تخبر ولد تخبر مهر تلي وا لتمهر ولد تلي وا عد تعب عد تلوت عد تخبر سلازي كخبر تخوينا ما أقل هزبين عدين سلازي وانا تتحساس بازي بسفح خدلو مو أنا زل على بتلي ممهرنا كم تليتن كتر حج حلفنا تحسكم تصرحوا وزلهم على السنة أمورون أبي يكون من أبي حشت حساسبان بتلي لختهان صدمه بتحت النايت إيق كبرتي هذا اللي يغني